الحمد لله الذي أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا الذي فضل شهر رجب وأوجب علينا تعظيمه فوجب أحمده سبحانه وتعالى وأستغفره وأتوب إليه متوكلا عليه معتمدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم صلاة وسلاما دائمين متلازمين أبدا. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وأحذركم عن الخطايا كي ينالوا الخيرات والهدى. وأكثروا في هذا الشهر من الصيام وقوموا في ظلام الليل والناس نيام. هنيئا لمن عمل وجد فيه مجتهدا. ألم يان للأذن الصماء أن تسمع ألم يان للطرف الجامد أن يدمع ألم يان للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. يا هذا ألم تعلم أن رجبا أول شهور الفضائل جعله الله للخيرات موردا. وفي الحديث إن الدعاء في رجب مستجاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. الحمد لله الذي حض على التقوى ووصى وأحاط بكل شيء علما وأحصى وفضل أمة محمد صلى الله عليه وسلم على سائر الأمم وأسرى بنبيه ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. أحمده سبحانه وتعالى وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا تحصى. أما بعد فالله عباد الله اتقوا الله وحافظوا رحمكم الله على الصلوات واعملوا الخير فإن خير أعمالكم الصلاة. وإني أخشى علي وعليكم أن تكونوا ممن قال فيهم مقالا يتعظ به من كان قلبه حيا فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. وفي الحديث الصلاة عماد الدين فمن أقامها فقد أقام الدين ومن تركها فقد هدم الدين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا عافيته ولا داء إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا دينا إلا قضيت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لنا صلاح ولك رضا إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلي على النبي وسلم وقضي به حاجة كل مسلم. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين.